يا الامهات، هذه رسالة للامهات، هذا message les mamans كاع اللي راهم هنا والبنات اللي راكم هنا، سمعوا وحكموا. انت هكا كل يجيك هكا الماسونيه تعطيك 100 مليار في الشهر، تدخلي معاهم وتدخلي معاهم، وجوههم ولا الماسونيه؟ وجوههم ولا الماسونيه. اسمع مليح، اسمع مليح واش حتقول، واسمع مليح في la fin، اسمع مليح في la fin. تقول لهم هي واش تقول لهم؟ عاهرة السويد واش تقول لهم؟ تقول لهم déjà مخادمين بيا، تقول لهم راهم يخدموا بيا الماسونيه. شوف اللسان ما فيها عظم. لو كان تحقق في وجهها، كان تحقق في وجهها، كي تكون مخدره تقول اي حاجه، العقل ما يفونكسيونيش، تسقس. انت هكا كل يجيك هكا الماسونيه تعطيك 100 مليار في الشهر، تدخلي معاهم وتدخلي معاهم، وجوههم ولا الماسونيه؟ دخلي ماسونيه عادي. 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 علاه الماسونيه كاش نهار ضرتنا في حاجة؟ اسمع. بصح كفار يعني، يهود. اسمع. لا، يخلوك على دينك وتدخل معاهم. jamais الماسونيه يقول لك بدل. jamais الماسوني يقول لك بدل الدين تاعك. تعرف كاع القوانين تاعهم، تعرف قوانين الكنائس، تعرف قوانين الماسونيه. اسمع مليح. دينك، jamais هما. بصح يخدموا بك. يخدموا بك. اسمع اسمع. انا اصلا راهي مقودة عليا، انا اصلا راهي مخدومة بيا في هذه الحياه. انا اصلا مخدومة بيا في هذه الحياه. سمعت ولا ما سمعتش؟ انا اصلا راهي مخدومة بيا في هذه الحياه. عادي. علاه الماسونيه كاش نهار ضرتنا في حاجة؟ بصح كفار يعني. في حاجه. لا، يخلوك على دينك وتدخل معاهم. jamais الماسونيه يقول لك بدل دينك، jamais هما. بصح يخدموا بك كارولين. انا اصلا راهي مقودة عليا، انا اصلا راهي مخدومة بيا في هذه الحياه، خاصة غيرهم يجوا يخدموا بيا. لا، يخدموا بيا ويعطوني فيلا في دبي وطياره privée، نكره ما نكره. شفت ولا ما شفتش؟ شفت ولا ما شفتش؟ شفت وين وصلنا؟ الجديد، الجديد اللي راكم تشوفوا فيه، العار اللي تطلع كل يوم تسب فيكم وتعاير فيكم. راك تسمع ولا ماكش تسمع؟ انت وهو يا الكلب. جيب الجديد، نجيب لك اختك، ما نجيبلكش الجديد، parce que نتوما اكبر عراء واكبر فسق واكبر عاهرات اللي راكم في المجتمع. الدليل والجديد راهو كل يوم راكم تشوفوا فيه. هي بداتها راهي جديد، هي بداتها راهي جديد وراهي عار على المجتمع. يا السلطات، رسالة إلى السلطات، حنا شعب مسلم، باش تجي عاهرة واحدة راهي تفسد لنا في بناتنا وتحكي على الماسونية كيما راهي تحكي عليها، c'est grave خويا العزيز. اللهم إني قد بلغت. parce que البنات راح يتأثروا بها، والناس اللي راح تسناها في المطار نصهم كامل متأثرين بها. Cuando se denuncia un caso de abuso sexual hacia un niño o una niña, se inicia un proceso judicial largo y حباك باللي دخت والله. دخت دخت حق ربي كي شفت هذا الفيديو تاعها تاع تقول لهم ماسونيه normal. والحاجة اللي هبلتني اللي عندها normal، قالت لك انا مفتخره بالماسونيه، والماسونيه ما تطلبش عليك باش تغير ديانتك. شوف تما عندها القوانين كامل كيفاش تهضر. حنا ما نهضروش معاك بالطياح يا العاهره. حنا ما نطيحوا لك ما والو، حنا on est pas le genre اللي يخسر الهضرة ويطيح. بالك في les lives واحد اخرين بالك الانسان يتقلق ولا كذا، il faut réactionner كيما تقولوا نتوما. باك نريح نسمع هذا الفيديو ندوخ والله. يا هكا كل يجيك هكا الماسونيه تعطيك 100 مليار في الشهر، تدخلي معاهم وتدخلي معاهم. تعطيك 100 مليار، شحال قالت؟ 100 مليار وتدخل للماسونيه normal. بعتي روحك رخيصة يا بنتي، تبدلي دينك وتبدلي شرفك. على بالنا بلي راكي مدعومة من الماسونيين، on sait très bien بلي انتي كاين ناس موراك باش تخرب المجتمع. ونزيدك حاجة، راهم يجوك ال social اليوم، نتحداك. جاني خبر من السويد باللي ال social جاو، راح يجوك اليوم، جاو déjà. اخرجي ديري لهم live، قولي لهم ما جاوش عندي ال social للدار، وب les preuves راح نحط لك les preuves باللي ال social جاو عندك للدار. الفيديو اللي ضربتيه لي بنتك، والفيديو اللي قطعتي ال passeport السويدي، والفيديو اللي هضرتي على القرآن مع هذاك السيد. اقسم بالله غنشرب لك المرار، اقسم بالله يا انت يا انا. والفيديو تاع كي هددتي لي وليدي وطلعتي لي وليدي في التصويره راهو عندهم تاني، دوك tellement عندي الفاكس ديالهم، الفاكس ديالهم كل خطره قالوا لي ابعث لنا اي فيديو اي حاجة ابعثها عليها. اقسم لك بالله، وانت على بالك بلي مليحة بها عايره السويد، انت على بالك بها هذه القضية. جاوك ال social ولا ما جاوكش؟ شتي كي نخدم معاكم عقلي بشوية بشوية، despacito، درجه بدرجة. Pourquoi انا رايح لكم درجه بدرجة؟ ها يا المراهقات لما يقولوا لي جيب جديد، يلا خرجي تشوفوها باش ديروا العادة السرية. عاهرات انتوما ماشي رجال، يتبعوا فيها غير المراهقين. اقسم بالله ما تبقى بنتك معاك، وراني نحلف لك، ماشي parce que انا حبيت ولا راني contre عليك، non، parce que انتي ما تستاهليش تكوني ام. نقول لك علاش. OK، شوفي بنتك انتي كيفاش تعاملي معاها وانتي في ال live، شوفي مليح. هكا البنات OK، خاطر شوفوا كيفاش تضرب بنتها، شوف كيفاش تبكي بنتها وتو. هكا البنات OK، خاطرش ولا ما كنتش نشوف شوف. الوزن. شفت ولا ما شفت؟ ولات ال live normal، ولات كشغل ما كان والو، كشغل normal. جاءت maquillage fond de teint وخلات بنتها تبكي. Pourquoi؟ Pourquoi يا الطحانه يا اللي ما تسوايش؟ ها؟ علاش ديري هكا ما خاطيك التربية؟ شتي علاش حنا درنا؟ المجهود تاعنا باش نتصلوا وباش جابوا لنا الفاكس وباش جابوا لنا الموقع وين نبعتوا الدوسيات ديالك لهاد ال social تاع السويد ولا ما على بالكش، parce que ما تستاهليش تكوني ام، parce que انتي ام غير صالحه. نزيدك حاجه، انتي راكي سباب فساد 70% من القاصرين والقاصرات. Pourquoi؟ Pourquoi؟ شفناك ديري حاجة مليحة وما قلنا لك والو، ولا جبنا عليك وهكذا من راسنا. تطلعي تشطحي في les lives، تطلعي ديري الدعارة، انتي موراك جهات راه معنية مخصوصة باش تكوني سبب فساد بناتنا بلادنا. انتي بوجهك مقزدر deux fois ولا trois fois انتي تعاودي كلمة الماسونية في les lives. افتخروا لو كان جيت ماسونية.